انطلاقا من الدور الاجتماعي لوزارة الداخلية، واصلت الوزارة مشاركتها المواطنين في الاحتفال بعيد الفطر المبارك من خلال توزيع الورود والهدايا عليهم بالشوارع والميادين المختلفة على مستوى الجمهورية. كل سنة وشعب مصر بخير، كل سنة والشرطة المصرية بخير، كل سنة وانت طيب يا ريس، وعيد فطر مبارك علينا جميعا يا رب. بكل فخر انا ليا ظهر عايش تملي بحسها، لفيت بلاد بجواز سفر علي شعرها واسمها، انا من البلد اللي عايشه برحمه الرحمن، في بلدنا مسجد وكنيسه ومجمع ديان. انا من مصر. كل سنه وحضراتكم طيبين، ميرسي جدا على كل حاجه بتعملوها. تسلم ايدين شعبي بيدينا مصري، مصري من الأساس، يا رب عوض صبرها والخير يفيد على أرضها. كل سنة ومصر بخير، وكل سنة والرئيس بخير. صح يا مصر. معروفة بأمنك وأمانك، يا كبيرة وفي القلب مكانك، وبعون الله مع شرطتنا هنضحي بأرواحنا عشانك. أنا من مصر. ربنا يعود عليكم الايام بالخير والامن والامان يا رب. الشكر والتحيه للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه، وسائلين المولى عز وجل ان البلد دايما تكون في تقدم وازدهار. انا من مصر. تسلم ايدين شعبي بيدينا ملاسه. كل سنه طيبين وعيد فطر مبارك عليكم جميعا يا رب، وعلى الشرطه المصريه، ودايما في امن وامان كده باذن الله. والرئيس بتاعنا دايما بخير يعني الحمد لله، وعيد سعيد يا رب علينا كلنا جميعا ان شاء الله. هنقول للعالم دي بلدنا، والخير هيعم على اولادنا، من بحر لغايه اسوان، على حب الغاليه توحدنا، الدنيا بحالها بتتمنى لو نظره يا حته من الجنه، يا اصيله واصل اللي بناكي حلواني، يا مصري ماهوش بالنا، معروفه بامنك وامانك، يا كبيرة وفي القلب مكانك، وبعون الله مع شرطتنا هنضحي بأرواحنا عشانك. كل سنة وكل مصر بخير وطيبين، وإخواتنا المسلمين والمسيحيين كلنا احنا بنحتفل بالعيد رمضان يعني، فكل سنة وكل مصر طيبة. بنهني كل شعب مصر والقيادة السياسية والشرطة اللي متواجدة في كل مكان وفي كل وقت. أنا فرحانة أنهم متواجدين معنا في كل لحظة، مش بيسيبونا أبداً، في كل مكان بنلاقي الشرطة المصرية. بكل فخر أنا ليا ظهر عايش تملي بحسها، لفيت بلاد بجواز سفر علي شعرها واسمها، أنا من البلد اللي عايشة برحمة الرحمن، في بلدنا مسجد وكنيسة. كل عيد فطر وكل الشرطة المصرية بخير وفي أحسن حال، وعيد سعيد عليهم كلهم. يا رب عوض صبرنا والخير يفيد على أرضنا، واللي بيحفظ أمنها طول أغلى ناس. كل سنة وأنتم طيبين، وكل سنة والرئيس بتاعنا طيب، ويعود عليه الأيام بخير يا رب، ومصر ومصر الحبيبة تكون بخير إن شاء الله. لفتة جميلة جدا، كل سنة والشرطة المصرية كلها بخير، وكل سنة وحضرتك طيب يا ريس. بكل فخر أنا ليا ظهر عايش تملي بحسها، لفيت بلاد بجواز سفر علي شعرها واسمها. لولا الشرطة ما كانش في أمان، لو ما فيش شرطة ما فيش أمان. أنا من مصر، أنا من البلد. كل سنة والرئيس طيب وربنا يحميه، وإن شاء الله أكبر وأكبر وأكبر أشوفه أحسن. أنا من البلد اللي معظم ناسها تشبه بعض. بنحس بالأمان طبعاً، وأنتوا واقفين على الطريق كده وبتأمنونا، والبلد كلها أمان. كل سنة طيب يا رئيس.